اي مستو، الشباب والله حبوا قصة هالفوازير وناطرينك تجي لتحكم بيناتنا اليوم. هالمرة كمان بدكم تخلوا غضبان يربح. ولا مجهزين حالكم؟ باطل، خد هالمثل لقلك. سمعنا أبو عزيز قال اللي بيخفف عقله بيتعبوا رجليه. والله اللي بتقل دمه هو اللي بيتعبوا رجليه. وهي أبو عزيز طلعناه من دور المجموعات. سمعوا هالمثل لقلكن. هات قال شروال ما عنده دكته 14. أمورك تعباني. هات غضبان أفندي، سمعنا أنت شو عندك، حاج مو عاجبك حدا. قال إذا غلي الخبز لا تخافوا، اشتروا طحين وكلكم بتعرفوا. تلتوا وتعجنوا. والله لليوم الثاني بتستاهلها لك غضبان. تعال خد رزقتك.